مرحبا بكم في حلقة جديدة وموضوع جديد من مواضيع الحياة في كندا. مرحبا بكم في ليفير. en fait الناس اللي متبعين كان الجو شوية زوين. سي بون دخلنا في ليفير، دخلنا في الجو بارد، دخلنا في لا نيج. دونك شوية القضية كتولي فريمون قاطحة. مي بون اون في افيك بويسكو هما قادرين يعيشوا هنايا دوبوي دي زاني، حتى حنا كون صادابت الحمد لله. لي زيكيبمون موجودين، كلشي موجود، دونك حتى حنا نعيشوا. المهم ديزولي الا كانت ليماج ماشي كلير، حقاش سانسيرمون ما لقيتش الوقت باش ندير لكم هاد لا فيديو، و سي تري اورجون. راكم عارفين ملي كيكون شي ايفينمون اللي ما خصناش نراطيوه كنضطر ندير لكم فيديو في نابورت كيل كونديسيون. المهم لافورماسيون توصل. دونك اللي بغيت نقول لكم سي كو كاين واحد ليفينمون ان شاء الله في فيفري جو بونس غيدار هاد ليفينمون في المغرب، و دايرينو كيبيك اون تيت. دونك لي ديدلاين ديال الانسكريبسيون في هاد ليفينمون هو janvier. Donc le 10 janvier c'est le dernier délai pour s'inscrire à l'événement. Il s'agit de quoi? الناس اللي حضروا في l'événement ديال juin راهم عارفين de quoi il s'agit. Ce sont des sociétés اللي كيديبلاصاو للمغرب باش يديروا لي زونتروتيان مع لي جون. هاد العام هذا كاينه اون ديفيرونس في لا بروسيدور. كدير لانسكريبسيون في لو ليان بلادريس ايميل ديالك، كتجيك واحد لا كونفيرماسيون. من بعد بهذيك لانسكريبسيون بهذيك لادريس ميل كادي تمشي كتحل لو دوزيام ليان اللي كتبدا تبوستولي منه لي زوفر دومبلوا. المهم انا غنوريكم لا ديمارش، غنوريكم لا بروسيدور. ملي نبغي نقول لكم سي كو من غير لانفورماتيك كاينين لي ميتيي، مي ردوا البال عافاكم في لا ديسكريبسيون ديال البوست. ردوا البال واش كاينه لا بوسيبيليتي بور لي جون اللي عندهم دي فامي، واش هذيك لا سوسيتي va prendre en charge la famille ou لا. parce que d'après ce que j'ai lu quelques offres d'emploi c'est que la prise en charge de la famille pour quelques sociétés كنقول ما كايناش. دونك بور لي جون اللي عندهم دي فامي فو ميو يقراو مزيان لا ديسكريبسيون ديال لوفر اللي غادي يبوستيليو ليها. كاينين زعما كاينين لي دومين ديال لا بانتور، دي سودور، دي ميكانيسيان. دونك كاين حتى لي بريبوزي جو بونس. فريمون كاين اون بيل ليست pour les gens intéressés. خليكم معايا في لا سويت ديال لا فيديو باش تشوفوا لي زيتاب و لا ديمارش، و لي ليان غنحطوا لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. دونك نخليكم مع لا فيديو، والله يوفق الجميع. واللي عنده شي كيسيون الف مرحبا، واللي صيفط لي سيفي وما شفتوش عافاكم غولونسيو، ما تيزيتيوش غولونسيو. راه الله يحسن العواره، كل واحد لي كونديسيون ديالو. وسمحوا لي بزاف الا تعطلت وما جاوبتكمش. نخليكم على فيديو. هي انا خصنا نكريو لو كونت ديالنا في مون كود كيبيك كونتيت. Pour la création, c'est pas compliqué. Et il suffit de le prénom, le nom, l'adresse courriel, le mot de passe au candidat soumettre. Après, Kadjina un email de confirmation l'adresse email اللي عطيناهم. Donc pas aussi simple que ça. Donc ضروري خصكم l'adresse عندكم تكون فيها le mot de passe correct pour que vous puissiez récupérer ou confirmer l'inscription ديالكم. Après le lien تاني هو ديال les offres d'emploi. انا نحط لكم les deux liens directement. Donc le lien تاني فيه les différentes offres d'emploi disponibles في la plateforme. Donc bon, sont classés par domaine. Pour la partie de l'éducation, il y a des programmes des doctorats, des domaines bien précis, ou il y a des domaines qui sont le français. Aussi, on a un classement par le niveau des connaissances le français ou l'anglais. Les gens qui préfèrent travailler anglophone, ils vont choisir les offres d'emploi de la rubrique. Donc
غادي نشوفوا جميع لي سيكتور اللي عندنا. دونك دومين لافورماتيك كيف كتشوفوا فيه اكبر عدد من لي زوفر كيتبعوا لو دومين ديال لاغريكولتور و دي ريسورس ناتوريل، كيتبعوا الترونسبور لي ميتيي، من بعد سيكتور دو لا سانتي، لا فابريكاسيون ترونسبور اي فينالمون لي زار كولتور سبور لوازار. اللي كنبغي نقول لكم ان هاد لا ليست ديال لي سوسيتي اللي دارت باغ اكزومبل لانسكريبسيون في هاد ليفينمون تقدر ترجع بامبرسيون مزيانه على لو ديغولمون ديال ليفينمون. دونك يقدروا يرجعوا عاوتاني في الموا دو ديسمبر، هما غالبا كيديروا 2 ايفينمون في العام، اي يقدروا نجيبوا دوطخ سوسيتي. دونك ليماج اللي كنعطيو حنايا ولا كاليتي دي جون دي بروفيل اللي كاينين هما اللي كيشجعوا دوطخ سوسيتي باش يجيو. لذلك كنبغي نقول لكم لي جون اللي عندهم اكسبيريونس وجاو حضروا في هذا ليفينمون وما تقبلوش اولا ما كملوش لا بروسيدور فما تيأسوش، ان شاء الله الرحمن الرحيم راه كاينين دوطخ زوفر دومبلوا غادي يكونوا في الفيتور حقاش لو بوزوا مازال كاين. دونك ناخذوا ان اكزامبل باغ اكزامبل لي نحيدو من لافورماتيك لي ميتيي ماشينري و كونستركسيون اي تو سا. نشوفوا شنو عندنا كوم اوفر دومبلوا. الوغ انسبكتور كاليتي، tourneur d'usinage de précision, machiniste. Bon. Donc كل واحد après ما غادي يدفعوا لي كانديداتور غادي تجيكم une convocation. si jamais le CV est retenu غادي تجيكم convocation من عند لا سوسيتي. دونك هاد ليفينمون وي كاين لو ديدلاين لانسكريبسيون ديالو سي 20 جانفيي، مي لي زوفر اي اوفر دومبلوا صيفطوا لها غادي تجيكم لا كونفيرماسيون وي و نو واش راك مقبول توز لونتروتيان او لا. دونك كيف سبق لي شرط انهم هما سي تري اونيت كيقول لك سالير شحال لو نومبر كاع لا ديسكريبسيون ديال لو بوست كتكون عارفها قبل ما تبوستولي، حتى الا كانوا دي بريسيزون كيحطوهم. دونك باغ اكزومبل هنايا بليزيور بوست ديسپونيبل اوغ اون سيمين سوار. دونك واخا كتشوفوا كاينه اوفر وحده مي هما باغيين بليزيور بيرسون. دونك ماشي تقول لا راه طالبين غير حاطين غير وحده راه صافي، نو سيدي غير بوستولي ان شاء الله الرحمن الرحيم يكون خير. بون هاد لي كومبيتونس هادو هما اللي طالبين لي كومبيتونس تكنيك. دونك اللي كيف قلت بليزيور ريبريز راه لو سي في ديالنا هو لا بروميير ايماج ديالنا. دونك هاد لي فونكسيون اللي كيبانوا لكم هنايا ماذا بيا ديروهم في لي سي في ديالكم كوم سا اون فوا غيكونوا هاد لي مو كلي اللي كيقلبوا عليهم هما كيبانوا لهم في السي في ديالكم سيغمون غادي تسيليكسيونا بور بروميير ايتاب لو سي في. كيف كتشوفوا لو نيفو ديال الفرونسي او لونغلي ماشي مهم راه كيجيو دي جون دي اسبانيول اللي عمرهم ما كيعرفوا حتى كلمه وحده بالفرنسي. حنا راه بعدا الدوزيام لونغ ديالنا هي الفرنسي، مي هو كاين دي جون اللي عمرهم ما سمع الفرنسي فهمتي. كيجي هنا كيديروك فورماسيون اكسيليري 2 موا 3 موا كتولي امبيكابل في الفرنسي. عافاكم ما ديروش هاد لونديكاب ديال لا لونغ قدامكم. صايب سي في حاول صايبوا معاك شي واحد دفع به بيسكو عندك لا كومبيتونس خايناك اللغه سي با غراف. دونك نشوفوا دومين اخر من غير لانفورماتيك، ماشينيست، انسبكتور دو ترافاي، les préposés aux bénéficiaires. Donc c'est le salaire, c'est le nombre des heures de travail, c'est les secteurs. Vraiment des secteurs qui la demande هنا مي كنتمنى يبداو يجيبوا لي جون من عندنا من المغرب ان شاء الله. دونك الفرنسي سي انترميديير، l'anglais c'est débutant. Niveau d'expérience, tu as 4 ans d'expérience exigée dans le domaine. Donc, on a des primes et des pages à consulter pour plus d'informations.
دونك لي جون انتريسي يشوفوا هاد لوفر هادي. المهم باش ما نطولش عليكم، كاينين بليزيور اوفر دومبلوا، بوستوليو ليهم، بقاو تدخلوا تقلبوا على لو سيت اوفيسيال ديال كيبيك اون تيت باش تقدروا ديروا لو سويفي ديال لي اوفر دومبلوا ديالهم، وحاولوا تصايبوا السيفي ديالكم كوم يل فو، واللي يحتاج شي مساعده الف مرحبا. وكنتمنى الجميع يوفقوا سيدي ربي، وان شاء الله يكون الخير للجميع. كنبغي نذكر ان لو ديلي هو لو 20 جانفيي، ابري غادي يوصلكم دي نوتيفيكاسيون من عند لي سوسيتي ان شاء الله الرحمن الرحيم الى السيفي ديالكم تقبل. خليكم في امان الله والى الملتقى.